Hello and welcome لفيديو جديد. So بهذا الفيديو رح نفتح هاي مع بعض. توقيت بتاعت الصندوق. فكرة ديما انك ايش بالهدية؟ انه احنا نعمل ديما عم بتنقلني، هقول له هاي فكرتها، بس هي عن جد مش فكرتها، هي فكرتي انا. عذاب. هاد جزء من الهدية، هدية بتفتحوه هون في جيب. يا الله ما احلى بجد. Jack Frost nipping at your nose. ها معزوف من جوا. Yuletide دبابيس. carols being شوفوا ايش جبت. هذا يمكن احسن اشي جبته من بين كل الاشياء اللي جبناها. ليه؟ لانه هذا هتشرح لكم. هذا بيجي لل memory card اللي انا دائما بضيع، يعني بحط هون USB وهون ال memory card، بعدين بتوصلون بالتابلت عشان فيش حاجة تاخذوا ساعتها وانتم مسافرين بالكمبيوتر او اللي دائما بالعربي بتحطوه دغري بالتابلت لانه اصغر من الكمبيوتر، ف فيش حاجة تاخذوا اشياء ثقيلة، تابلت بكفي وهذا الاشي الصغير حنين فكرتك او مع ال iPhone. Okay، بعدين عندنا هولي ديما مستعجلة تشوف باقي الاغراض. بالضبط. حنين هات عشان ما نكركبش. كلسات ديما. هاي فانيلا. هاي بلوزة ولا فانيلا؟ Okay، هدول ديما جابتن إلها، بس هدول هن عمليا إلنا مش لديما. في بلوزة لك هي اللي هي برضه بتدفي من جوا. Okay، وديما نقت كمان جزدان لنور. نسي وأي دمدوم. طيب okay، هو بيجي مع ايد، بس ديما تخلي صاحبة العيد ميلاد تفتح وتلاقي الايد جوا، فهذا هو الجزدان. هدول جزء من الهدية اللي له الدفتر. بقول لك كراميش، حطي كله هون خلاص. Creative، ديما بتحب الاشياء ال creative. جولف، كل اشي ابيض ببقعه بصير على الكف، بس هذا للرياضة. كمان بلوزة من اللي بتدفي. احزروا احزروا اسا ديما عشان انبسطنا. Okay، بيجي هيك شنطة فيها كل الالوان اللي ممكن تخطر على بالكم. Wow من جد اسا. Wow ديما عن جد حلوة. عشان توم فهمتي. Okay، بما انه عيد ميلاد نور وغزل وديما عم بتجمع لنا هدايا، فهاي هدية فكرة ديما. قلت لها ليه ديما هاي الاشياء؟ في قالت لي بالك كثير حلو. Wow حبيبي شيء Key chain. داليا. مغناطيس مع بعض، شايفين هيك بفلتوا بعض هيك بيصيروا مع بعض على شكل كلب، مش مبين القلب دقيقة. Okay، اسا رح تشوفوا احلى اشي من هاي اللي انا نقيته. Cup للقهوة او للماتشا، بنصير نعمل هيك فيديوهات aesthetic لل coffee او للماتشا. اشياء من ضمن الهدية، sticky notes كمان جزء من الهدية. هذا لنور. Wow ديما لونه بجنن كتير حلو، 10 من 10 صراحة. هاي من الاشياء كمان انا متحمسة عليها. جبت stand للكاميرا لل iPhone، مش للكاميرا الصراحة. ترى احكي لكم قصة كثير قصيرة كثير حزينة. ابوي مسكني هيك اشي، كان عندي هيك اشي وانا كسرته. ديما جابت اشي للدخان لانه اخر فترة عم نقنعها تبطل تدخين مش عم بترد. هون your credit card لانه ديما عندها مليون credit card. كمان جزدان للمصاري لانه ديما معها كثير مصاري. هدول البوكل لانه البوكل مش حلو زي هاي في 100 وحده. بس فرجيكم ديما عشان متحمسة اللي جبت لامي ولا خالتي. هذا زي اللي فرجيتكم اياه قبل شوي للتابلت او للاشياء السامسونج، بس جبت هذا لل iPhone. فرجيهم، واحد لإلها واحد لخالتي. لل memory card. لل iPhone. هاي لامي، هاي لخالتي وهاي لخالتي. حنين ذهبي. هدول للريحه. ذهبي لامي. هاي لامي، هاي ريحه يما. وهي هاي للزيت لانه فيش عندي جزمات طوال، جبت وحده طويلة. ايش رايكم نعمل الفيديو اللي وراه فيديو outfits؟ بعدين عندنا هايدي هودي الاغاني غرام سنين. بعدين عندنا كمان واحدة طويلة اللي هي سوداء. ترى اكتر اشي حبيته لاني رح اكون هاي الفترة ايش بيقولوا، اصور الاشياء باجتهاد، رح اخذ الاشياء ال creative اكتر. هادي كتير حبيته، بس بتمنى ما اكسروش زي اللي كسرته لابوي. هاي اكتر اشي حبيتها لانه دغري بسوي بنزله على ال iPhone، ممكن اعمل له edit على ال iPhone، برفزه اهون، بس انه وفي هودي للتابلت نفس الشيء، بس هي فيها اشي زيادة. وايش كمان عندنا؟ حبينا هاي اللي للقهوة للماتشا، مع انه بظن للماتشا بدي شيء اكبر، بس رح نستعملها للماتشا. هي طلع محلاها. نجرب هاي بما انه رح نعمل iced تشوفي. رح نستعمل هودي لاول مرة. هودي الاغا، بقولوش هودي، بقولوا هيدا هودي للجمع. هيدي الأغاني غرام سنين، هودي دموع ونغم وحنين، هودي أيامي معك قلبي اللي بيوم. أنا لولا الغرام الهوى، الهوى الغرام، الهوى أنا مين؟ حنين، حنين هواري، هواري حنين. هيك بصير الصبح اشرب منه. احذروا ليه؟ لانه سديمة واستاذ نادر اللي هو ابوها بيكون. صوري مش عم بمزح. روحي من هون. بديش. طيب هيدي من جبتها إلها صارت إلي لانه هي وابوها لانه هي وابوها بيعملوا لي بلوزاتي شرايط للبيت. بشتري بلوزات جديدة، ايش بيعملوا؟ بقصوهن بفكروهن شرايط، يا بمسوا فيهن الشبابيك. ايش حابب تقول دافع عن نفسك؟ هيك بس اللي غلطان بسكت وبيروح. okay بعدين عندنا هدول، هدول عملت لكم vlog كيف سويتن، عملتن بسوق الناصري، وعاملين الاخضر والازرق طالعين بيشبهوا بعض، هاي اخضر وهي ازرق وهي زهر والوان مع بعض، وهاي ما عاد لإلن. على الناصري، على سوق الناصري بالتحديد، على ورشة روتد، عند صبية كتير نغشي كتير. بنصح للي بده يروح يعمل هيك اشياء فنية بجو كتير حلو يروح عندها. بحط لكم على كل حال الحساب على الانستغرام هون. فعلى كل حال عملت هاي الاشياء، بس عندي بحس الذاكرة عندي محدودة، ذاكرة سمك تقدروا تقولوا، لاني نسيت وين حطيت ال memory card وراح عمليا ضاع الفيديو. في يوم من الايام لقيت لكم ال memory card بنزله للفيديو، اذا ما لقيتهاش صورناه، بس كانت تجربة حلوة مش نصيبه ينزل. ف كل هاي التجربة عمليا عم نحكيها والشرح اللي عم بشرحه عشان افرجيكم هذا الجديد اللي شريته اسا. ف اشياء من صنع يدوي اللي انا عملتها وكثير فخورة فيها. كوباي ثلج مع حليب فانيل لانه اطيب شيء مع ال iced coffee. عندنا هون 1 shot of espresso مش double shot، ومدينا لبعض. وانا جبتها لهاي الاشي بس عشان هاي اللحظة. انتوا تجوزوا. ديما ركزي، مركزي، ركزوا، مركزين. so بشوفكم بالفيديو الجاي، بالفيديو الجاي. And now you're so.